ازيكم يا حبايب قلبي؟ هنعمل النهارده الليمون المعصفر السريع اللي هو في 10 ايام هتكوني واكلاه. متهيألي ان ده انسب وقت ليه عشان نعمله رمضان. انت هتعمليه النهارده ومش هتفتحي عليه الا على رمضان وهتدوقي احلى ليمون معصفر سريع. بس انا مش هعمله لوحده، انا مش هعمله ساده، انا هعمل معاه كده جزر وشطه وخيار. وهتدوقي بجد بجد احلى ليمون ممكن تشوفيه في حياتك. اعمليه بالطريقه دي وانت مش هتندمي ابدا. أول حاجة أنا جبت كمية شطة خضرا وكمية شطة حمرا، يعني على حسب كمية الليمون اللي عندك. أنا كنت عاملة 3 كيلو ليمون. تمام. هبدأ. جبت شطة حمرا، جبت حوالي 10 قرون كده. بدأت إن أنا أحط عليهم معلقة كبيرة ملح أو معلقتين ملح، وحطيت معلقتين كبار زيت وبدأت إن أنا أهرسهم في الكبة. تمام. هنا بقى الليمون ده أنا مغيرة عليه مية بقالي 3 أيام، يعني أنا جبته حطيته في مية سخنة، وأول غلوتين كده رحت طافية عليه ورحت كبة ميته. وبعد كده بدأت إن أنا كل يوم أغيّر عليه المَيّة لمدة 3 أيام، تمام، علشان يطلّع كل المرارة اللي فيه. وبعد كده جِبته وبدأت إن أنا حطيت عليه قرون الشطة الخضرا اللي أنا جايباها ديّة، بتكون شطة صغيّرة. ما فيش شطة صغيّرة ممكن تقسمي القرن 2 كده، المهم يبقى معاه شطة خضرا هيدّي له طعم رهيب. ده بقى شكل الليمون بعد ما غيّرت عليه مَيّة 3 أيام وصفّيته كده من المَيّة. بدأت أضيف بقى عليه قرون الشطة الخضرا وجِبت الهريسة حطيت عليها كمية من العُصفر وكمية من حبة البركة وقلّبتهم كويس، وبدأت إن أنا أحطهم بقى على الليمون وأقلّب كده. كنت عايزة أستكفي بس لأ، حبيت إن أنا أحط كمية العُصفر كلّها، ب5 جنيه عُصفر وب3 جنيه حبة البركة على 3 كيلو من الليمون. تمام. الهريسة طبعًا حراقة فطبعًا هتدّي طعم رهيب. بدأت بقى هنا أزوّد مَيّة من الحنفية عادية خالص، وبعدين بدأت أحط شوية صغيّرين كده في البرطمان، وبعد كده قطّعت خيار وقطّعت جزر وبدأت أحطهم كده في النُص الأول علشان خاطر يعني يستووا كلّه مرّة واحدة مع بعض كده، ما يبقاش الخيار والجزر هُم اللي فوق. قطّعت الجزر طرنشات رقيّقة علشان هو بيغيب شوية في السِوَى، إنّما الخيار قطّعته قطع كبيرة زي ما أنتم شايفين كده عشان هو بيستوي بسرعة. تمام، عشان تبقى معادلة يعني. وبدأت إن أنا أضيفه كده كله، وباوريكم إن أنا مقطعاه قطع يعني رفيعة، وهبدأ بقى إن أنا أحط الكمية دي في النص، وبعد كده أنزل بباقي الخلطة بقى اللي هي بتاعة الليمون، وهضيفهم بقى كلهم لحد ما أملي البرطمان كله، وبعد كده اللي هيفضل هحطه في برطمان تاني. واقفل بقى عليه واسيبه 10 أيام وافتحي هتلاقي أحلى ليمون معصفر سريع ممكن تاكليه. انتي ممكن بقى تفتحي الليمونة وتحطي فيها العصفر وحبة البركة والجزر المبشور والكلام ده كله. انا ما فضلتش ده، انا برضو بشر على فكرة جزرتين مع الخلطة بس ما ظهرتش. وطبعا حتى معلقة سكر عشان تبقى حافظ للليمون بتاعي. بدأت إن أنا أحط برضه على الوش كده معلقة زيت كبيرة وقفلت البرطمان، وكده أول برطمان جاهز معانا. الكمية التانية دي برضه هاحطها في برطمان صغير وكده أبقى خلصت معاكم الليمون السريع. و10 أيام إن شاء الله وتاكلي أحلى ليمون معصفر. وكل سنة وانتم طيبين.